لك بس تنوصل على البيت بدي ربيك، بقبرك، بكسرك، بسفقك كف، برر لك سنانك. بروم قرب كل خرا. نعم طالع هون ليه؟ لك حياتي انت، لك دخل قلبك اللي بدك اياه، تكرم عينك، عراسي عراسي. قرب صحنك. لا ما فيي. ليش ما فيك؟ شو بيك مريض؟ ما بدي. بلا بدك تاكل، غصبا عنك بدك تاكل. ما في محل. بلا هلا بترجع بتجوع، انا بعرف. بعده الصحن مليان. طيب تزيد لك لكن. ما بقى فيي. شو عمل لي رجيم يعني؟ ولك اسكت وكول، قرب صحنك. شو امتى حتتخرج؟ رح تصير دكتور؟ رح تصير محامي؟ مليونير؟ نايب؟ امتى حتتجوز؟ امتى حتجيب اولاد؟ امتى حتهل عني؟ نقي.